واش الدراري كيفكم؟ ça va عليكم؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ المهم جبنا لكم سلسلة جديدة من لعبه اركا. بأمان ان كان déjà دايرين سلسله، وقع شي مشاكل بحال هكا، صافي حنا نحبسو. المهم جبنا سلسلة جديدة مع اعضاء جدود، اعضاء اللي هما 6 اللي هما حاليا، باقي واحد مازال ان شاء الله غيجي. المهم اولهم عندنا انس، الثاني سهيل، سهيل نعم، وعندنا من بعد عبود والصديق ديالي الشخص اللي هو ايطاشي. المهم غتلقاو القنوات ديالهم في ال description. المهم من هادشي اللي درنا التقديم ديالنا، شدوا معايا وخليكم مستعدين حيت المغامرة غادي تبدا. ما تعرف واش حنا اللي غنكونوا الضعفاء ولا حنا اللي غنكونوا الاقوياء، حنا اللي غنسيطروا على الحرب اللي غتجي ان شاء الله. اي حاجة كتظنوها، المهم ان شاء الله جاي كل شيء، سلسلة زوينة ان شاء الله. نحاولوا نسرقوا، نهجموا وندافعوا على راسنا بكل طرق. واش غادي نكونوا الضحايا ولا الاساطير ديال ال serveur؟ ما عرفتش. المهم خليكم مع الحلقة الاولى، حيت المغامرة غادي تبدا دابا وغيكون اصعب سلسلة غندوزها. انا في دربي كل ليلة، دربي مفصع بالفانيد، وسط زرمي كبرنا الرجال، كنشوف l'amour قدامي. بسم الله توكلنا على الله. المهم déjà كنت خدمت في الكواليس، طورت شوية راسي، وصلت مارش level 20 واقيلا على ما اظن ياك. المهم هانتوما كتشوفوا الديناصورات بحال هكا. المهم خدمت مزيان، وراه شي حاجة نيسان، حيت هاد ال serveur راه بدا من level 1، حيت باش تجي تقاد نيشان راه صعيب، خاصك تماره وهادي وهاد الشي كامل. المهم déjà خدمت، تقطع ليا ال record، كنت مريكوردي ليكم، تقطع ليا ال record صافي. اذا في ال record اذا بان ما عندي ما ندير، اما نعاود نكمل. عاودت ال record دابا كملت معكم دابا. ايوا راه déjà حطيت الفوق واحد ال fourn، déjà كتحط فيه شوية ال métal. غنمشيو نشوفو واش داب لينا، ما عرفتش شحال ديال، على ما اظن غيكون واقيلا ديال 1000 iron. المهم 1000 iron غتكفي، ماشي غتكفينا، غتكفينا نيت. المهم غنمشيو نشوفو شحال واش داب ولا باقي. المهم نمشيو نطلعو. ها هو ال iron، ها كما كتشوفو هما ال iron، iron ديما تلقاه هنا في هاد الفوق هاد المنطقة. المهم ها هي بلاصتي، هذا عشيري يعني المهم اللي كنت كتشوفو في هاد الفيديو، وانت شوف تاع مدور مكوز لينا حاجة، شوف تبارك الله مجبده. المهم ما على بينا. المهم نمشيو دابا نشوفو واش هادشي كامل واش دار. 455 iron 455، اذا ناقص. نشوف واش باقي عندي واقيلا. شوف انا نشوف، خصني ندخل انا 455، هي مشات 800. كما كتشوفوها هي 800 iron، 800 iron غتكفينا. المهم نهزو ال axe وال pickaxe، déjà صيبت ال axe وال pickaxe ديال ال iron، غنمشي نهزوهم باش نجمعو شوية، ونجمعو منا الخشب، الحجر، ال flint، الطوش، الكثير والكثير. المهم نشوفو بعدا. المهم نمشيو نضغطو على هادي باش نشوفو شحال ال level ديالنا 24 level الدراري. هانتوما كما كتشوفو déjà محلولين لينا هادشي. المهم راه صعيب باش تلفل، راه المهم كاين شوية. المهم راه بغينا نروضو بيترادون، ولكن للاسف راه خصني نصبر، نطور راسي بعدا هو الاول، عاد نشوف الترويض. الترويض اذا غيكون في الحلقة الثانية. دابا غنشوفو هاد اللوازم الاولية. المهم هانتوما هبط لتحت. المهم نمشيو للجزيرة الصغيرة ضروري باش نوريكم فين، حيت déjà انا دابا راه سميتو، راه déjà كنت بانيت انا واحد البيت، ماشي بيت، بيت صغيور. المهم غير حط فيه شي سنيديقات، حط فيه شي loot غير بالخشب، بحال من نريكوردي باش نريكوردي، من نريكوردي ليكم، نريكوردي ليكم بشكل عام. المهم الله الله جاب الهوته، ها هي، شوف انا المهم ساكن في الهي، راه واحد القنت الله يسر لهيه. المهم انا فين ساكن. المهم تقولوا لحتى حد هادشي كامل. ايوا ها هي بلاصتي، هادي هي بلاصتي، هذا هو اللي قلت لك فين ساكن، هذا فين قلت لكم ساكن انايا. ساكن هنايا في هاد المنطقة اللي هي نقدر يعرفوه، ولكن mais déjà ما كاين واحد السر غتعرفو حتى الحلقة الاخرى. هاد السر بوحدو ما يعرفو حتى حد، حيت يقدر يدخلو. المهم هاد السر داخل في الدار. المهم انا كما كتشوفو جوج صنديقات. المهم مشيت لل loot، 4 ال iron، 117 حجر. هادشي ديال الاول، هذا الاول كما كفانيش الوقت. المهم الدراري نجمعو ال loot، نجمع ال loot بحال هكا، بحال ما نجمع ال loot وانا معاكم. المهم ها انتم كتشوفوا طور الدار من خشب الحجر باش ما يجي حتى شي واحد يهرس دغيا. الا كيجي ليه بصدفه، واخا جا ليا هذاك بو منقار، انا ممكن عليه بو منقار، جا نيشان نسلق بو جدي هنا في هاد القنيات. المهم انا السقف كلشي بريتيش، هذا بيت صغير. المهم غندخل الداخل، ها انتم كتشوفوا نوريكم شنو كاين في الداخل. المهم عندنا اول حاجة السرير، السرير ضروري. هذه الشعلة فين ناكلو شوية ما ونجيبيه. انا غتجي لهنا غتلقى 3 صنادق، المهم فيهم شوية ال loot ماشي شي حاجة. المهم هادشي هادي اللازم الاول. انا المهم كنت ناوي غير نبني دار، المهم صافي هادشي اللي كاين. الدار اللي باغيناها حنا بنيناها دابا. المهم الدراري غنقول لكم bye، تهلاو حتى الحلقة الثانية اللي غنديرو فيها الترويض ونجمعوا السهم. المهم غنلعب خلف الكواليس باش نجمع لكم كلشي. المهم ما تنساوش ال like وال subscribe باش نطوروا القناة ديالنا. اي واحد هما. المهم الفيديو غيكمل هنا. انا في دربي كل ليلة دربي مفصع بالفانيد، وصلا زرمي كبرنا الرجال كنشوف الامور قدامي.